تحياتي حبايب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا مناح وين ما كنتوا. معكم علي وهبة متخبية بغرفة النوم بدها تمكيج حالها، بس مثل ما وعدتكم تذكروا في عندي اللي عنده حكم وهو اللي انا بدي مكيجها، وهلا اجى وقته. خلونا نقبض عليها، يعني نروح لعندها واعمل لها مكياج غير شكل. لا تعرفوني، انا الممكيج الوحيد في الشرق الاوسط وغربي اسيا وجو شمالي جنوبي خشمان. خليكم معنا. وهاي طلعنا من المطبخ ووشنا لعندها، خلينا نشوف شو عم تعمل هاي المجرمة. شفتك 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 شفتك، شو بدك تعمل؟ شو بدك تعملي؟ شو بدك تعملي؟ شو بدي على ساحات مكياج يعني طالع؟ لا لا لا، مكياجك اليوم علي. شلون؟ القاعدة عليكي والمكياج علي. لا حياتي ما راح اعملك بوكيمون هلا. مكياجك. لا عيني، اتفقنا نروح عند اهلك او عند اهلي. عند اهلي هلا رايحين احنا. عند صديقي المقرب. مين؟ الالدي. انا وياه صاحبي. في واحد يشتغل فيه ابن عمه ولا ابن عمه جاره بيكون ابن عمي. رحنا هلا على الالدي هلا. يا جماعة خليكم معنا هلا رح نعمل لها مكياج. إيه بس ما اتفقنا هيك نحن. اتفاق أو انا اهلك او اهلي، الالدي اهلي. انا بحبه كثير الالدي. خليكم معنا راح امكيجها وارجع لكم. ما بدي تشوفوا الكوارث الطبيعية. فك 14. ايش؟ مفك 14. مفك 14. وبدي مفك كمان، مفك البراغي. تعال هون، اوله نور اخره شرط. بدي فريشن. فون فريش؟ هذا تبع روح الفراشة. اتعلم مكياج بعدين تعال مكيجني. يا جماعة شو اسم روح اليوم؟ اتعلم مكياج بعدين تعال مكيجني. انا عم بستعمل هذول. شو هذا؟ فوشفندن هذول. ايوه فشفندن طونان يعني. روحي ها شو هذا؟ طلعيني؟ تعال تعال يلا. تعي تعي حط مكياج تعي. تعي تعي حطي تعي. فوشفشتن. فش فش. ايه شتكوش. حطوا لي ايلاينر، هاي حمراء. شو هاي؟ هاي حمراء. شو الحمراء هاي؟ ماما يلا حطوا لي حمراء. بسم الله الرحمن الرحيم. راح اعمل لك دائرة، دائرة شو اسمه، خط الاستواء. لا حلو، حط لي هاي. نحن الحين على ليدل، انت قلت لي بدك تحط لي مكياج، بدك تعملي مسخرة. ما تعترضي. الحكم الاول، اول حكم اخر حكمين. ما بعرف كيف هيك. ايه بس ليش هيك هيك طاشفة؟ انا ما بحط كثير حمراء، كافي خلاص كمان شوي. اللي يكذب يفوت النار. يلا كمان هيك اعمل حركة هيك. ايوه ده بعمل هيك، دو هيك. تعمل مش عارف. تمام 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 تمام. ماما مامي مامي. هلا هلا بلشنا. شو ليش ما تفوت؟ ليش هيك طلبة؟ شو هيك؟ اعطيني الصاروخ. شرخ، شو اسمه؟ سائل. ما في عندك طحين؟ ايلاينر يلا. طحين ما في؟ بودرة قصدي. شو هاي؟ ايلاينر. وهاي ايلاينر. عكس عكس عكس. هيك؟ ايوه ايلاينر. شو؟ ايش؟ ايلاينر. شو هاي ايلاينر؟ اذا ما يعرف اسمها بده يحط لي مكياج. هيك؟ شلون؟ هاي هيك؟ ايه. بسم الله. تمام يلا عليها، حط لي منيح. سكر عينك مشان ما تخافي. وين حطها هاي؟ هون ولا على هون ولا وين؟ هون تحطها. فوق الموج؟ ايه. فتحي هي وسكري هي مشان تشوفي. فتحي هذا وسكري هذا مشان تشوفي شو عم. ما عليه والله اذبحك. ها ما بصير. ليش وين؟ سكري عينك ما بصير. لك سكري عينك يا حبيبتي، سكري. اعمل لك اليوم، اعمل لك زلوبيا. ماما هيك؟ شوف النقطة هنيك؟ هاي نقطة النهاية. مامي مامي. ايش هاي يعني هاي النقطة؟ هاي النقطة انتهى يعني. شو انتهى؟ انتهى المشوار تبع المكياج. يعني عيد ثاني، عيد ثاني. علي. مشان ما حد يضربك عيد. يا جماعة كده انا. يا جماعة راح اعمل لها ملكة جمال بيلاروسيا. يلا سكر عينك مشان ما تضربي حالك عيد. ايوه انا بدي اعمل لك ملكة جمال بيلاروسيا الخشمان. شوي شوي، لو في مسطرة او في خيط كده انا اشتغله تبع البلوك. ايه تضرب انت ومكياجك. الملكة الحزينة يا زنوبيا. هلا انا انت بدك تاخذني جد على انا لهون لهون انتهى مشواري المكياج. ليه شوي شوي؟ وين هاي تبعك؟ وين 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 انت مالك مالك حاط ايش؟ وين هاي تبعك شيء؟ ما احط شيء على وجهي. ها يعني لا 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 شوي ليه شوي. هاي هاي لبنت الصغيرة هاي. هاي لك؟ هاي حلوة كثير بعرفها. ليه شوي؟ بالخورة مين قال لي خسري التحدي؟ مين؟ وين وين ما في وين راسها؟ شو هذا؟ هذا لن اقبل ولن اتقبل. هاي تبعك؟ ايه. بقوة عصام دائما. يا جماعة أنا فزت شرطي وما أذيت كثير، ما خربت وجهي شوي. هلا إذا اللي حدا اللي بيعرفها حيعرفها يعني. شوية اختلاف، عين هاي فيها شوية حول، عملتها ما بعرف شو عملتها، هي نقطة انتهاء. ها ظبط لي بس اياها. الحمراء حلوة. اسحب لي اياها من هون شوي، بس ما يصير اعملها مثل بعض. ما يصير حط هاي غير. شوف هاي ما يصير حط هاي. لا يعطيك الف عافية، هاي انا بدي احطها. وين؟ ايوه ايوه. اسمع هاي ظبط لي هاي شو وخلي هاي لفوق. هاي الابرة شو اسمه؟ علي ما ابتسمي علي ها وكأنك في الجنة، ابتسمي. والله اعملك ملكة الساحة. خلوا الكل يطلب رقمي مشان امكيجون. شوفي هيك هيك. يا جماعة شوفوا عيوني فيه. ما يصير هون تمك ما بصير؟ يعطيك ألف عافية. ما بصير؟ يعطيك ألف عافية. تفضلي يا سيدتي، نفذت حكمي واللي بده يصير يصير. هيك رح تمشي هيك مع على الألدي. ليش ما هذا ما بصير هيك؟ لا هيك ما بتقبل. لا ما يصير، خلص انت عملتها مرة. امسح امسحها، هاي نقطة، هاي نقطة النهاية بتاعها، امسحها. نقطة النهاية امسحها، مو حلوة والله، ما حبيتها. هيك احلى. ما حب نقطة النهاية. ايه ما بصير، مو لهالدرجة يعني. طيب اعمل لك هون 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 شوي، هون هون الشامي هيك. لازم اعمل يا ربي سترك، هاي ايام ستي هيك كانوا يعملوها. هلا رح اعمل لك تشالو تشالو الهندية هذه، صرتي هندية هلا. يا جماعة حكمي عملته، ضل حكم واحد، وشو هو؟ تحكي لي بالإشارات ليوم واحد. ان شاء الله. هخليكي تشتهي تكوني ستيف دعمة. أحلى أفلام رح أعمل فيكي. خليكم معنا هلا، رح أطلع على الشارع؟ على الشارع، نطلع مع بعض هلا. نروح على الألدي. خلي اللي يشوفه يدري وجهه الاتجاه الثاني، شو هذا؟ شو عامل بحالها؟ بس لا كان حلو. أنا بمزح والله، بس كان كثير حلو. تمام. والله حلو. حلو يا صبايا، احكموا بربكم انتوا. هاي الشنتكوشن شو هاي؟ اللي هون. شنتكوشن. ايه شو هاي؟ شو هاي؟ شنتكوشن. ايه الحمراء حلوة كمان، شوف. ما تعمل شيء، انا عملته خلاص. ما بصير ما بصير انا بعمله. لا يعطيك الف عافية. سكي انت اعملي هيك. اعملي راسك هيك. يلا حركي حركي راسك. ايوه ايوه. خلاص يعطيك الف عافية. تعالي كمان شوي. خلاص حياتي يعطيك الف عافية حياتي. تعبت؟ شارك شارك شارك. danke schön. ما بدك اعمل كمان غلطتك غلطتك شوي، اقصر شوي؟ لا حياتي لا لا لا، يعطيك الف عافية. يا جماعة لهون اللي بده مكياجه رقمي بالخاص رح احطه. رايكم كمان الاسعار، اسعارنا كثير مناسبة للسوق، بس بعد ما تطلعوا من عندي رح تتمنوا ازواجكم يعرفوكم. تمنياتي لك بالتوفيق. رح كمل معكم على اللي بعدين. يا علي بربك انت بس شوف لي حدا في بالممر ولا لا. علي علي شوف في حدا بالممر ولا لا. في؟ لا تنزل هيك احسن. ليش بقى؟ حلاوة حلاوة العقوبة هيك. حلاوة العقوبة هيك بربك والله الصوت في جمهور وهيك وحاجة. شلون بدي انزل هيك؟ عقوبة يا ديلي. شلون بدي انزل هيك؟ يا حبيبي شو؟ تعي يلا تعي تعي تعي. متأكد؟ والله إذا يكون في حدا أذبحك ها. عادي، ما هيك عادي يا جماعة، عادي لو تشوفوا عيوني كيف. عادي عادي ما هيك. ما هون رحلتنا بلشت مع المكياج المخرب. لك ليش عم ايوه عم تصورني كمان. ليش عم تعمل حالك اني مقنع؟ لازم تفتخري. هلا في هون جبل هنيك، طالع فوق الجبل وقولي انا هون علي مكياجني. الله. ايه، لازم تفتخري. كوافير. لازم تعلقي لي وسام شجاع، وسام المكياج. ماشي ماشي، ادعي ما حدا يشوفني بالطريقة بهذا الشكل. لا لا ما تخافي، كله ما اصلا ما راح ياخذوا يشوفوكي اصلا، راح يخافوا منك. اصلا راح يحبوك يعني. يا جماعة نحن عم نتمشى رايحين نتسوق من الالدي وهي بهالوضع الحزين. المهم خسرت وتحدي ونفذت والله. اخر مرة تلعب معي هيك تحدي. سفيد، تحدي الابا ابا. ابا كمان. قصدي سيف العمل، قصدي الاشارات. وهي زي كمان، شوفوا. مامي. ابا ابا. أيوة. نعم مامي نعم. خلوكم معنا لنصل لهنيك، تمام؟ يا جماعة نسيت اخبركم شيء كثير كثير مهم. انا خففت لها الحكم شوي، بس شو كان الشرط؟ رح تشوفوا هلا المفاجأة. بابا نحاس لايلون. هذول تبعاتي، تبع السيارة تبعاتي، كنت اروح اشتغل، كنت اشتري واشرب. رح تشيلهم من البيت، شلتهم من البيت. العادي. من البيت لهون للماركت لرجعهم، والمصاري بس لإلي. انا كنت تعبان. حاول تستفزني. تعبان فيهم. شوف هاي اللي عنده بافو ترى كسرات للبيع. خلوكم معنا. ما تنسوا نعمل like وتعليق من ايديكم الحلوين. الفيديو لسه بكمل، خلوكم معنا. الانتقام عسير على هالمكياج وعلى هدول يا علي. صبايا شغلوا لي عقلكم شوي بربكم شباب، مساعدتكم انا رح منتج الفيديو. اكتبوا لي هيك شغلات على الانستغرام، ابعثوا لي شغلات هيك صعبة اني اخسره اياها، شغلات تكون صعبة اخسره هيك، يعني اخذ حقي منه. انا رح منتج الفيديو، لا تاكلوا هم، ما بيطلع عليها اصلا هو. 17 سنة خدمة دراسة، ولسه 3 سنوات كمان دراسة قدامي. نهايتي ارجع هذول. استغفر الله واتوب اليه. ما شوفوا لي هالمنظر شرفكم، طالعة معلمة بالشغل. رح شغلك عندي من اليوم ورايح. شوفوا دلجين بس تشوف السلة تبعها. ماشي يا علي، ما في اي مشكلة يا علي. شوفوا دلجين يا جماعة مشوا. الشعب لكم بالمرصاد. الشعب لكم بالمرصاد، ما هيك يا عمر الماما. شوفوا لي انتوا بس الملابس. ما عاد تحزن والله، بدي اطالعها يعني، بدي اطالعها. يلا نبلش نشتري اغراض، خلوكم معنا لتشوفوا شو رح نشتري وشو رح ناخذ. وين بدي اودي وجهي بهالمكياج صبايا؟ وهاي اجيتي شرفتي. شو رايك تحدي من نوع اخر؟ الو انت انتقام. انت يا جميلة، سوف انتقم منك. تلعب تحدي ثاني؟ اشد انتقام. ليش تخافي؟ تاي واثقة من حالك، تاي تاي. الو يا حلوة يا مكيجة، تاي ما تجي يا جماعة، خافت مني. شوف خافت من شيء اسمه تحدي مع علي، مشان ثاني مرة تلعب تحدي. شو هاي شو هاي؟ ايوه شفناكي فوق وشفناكي هون، ليش عم تخبي وجهك ورا بالكاميرا؟ تعي تعي تعي، خليني كحل عيونك، تعي كحل عيوني عفوا. انها جميلة يا جماعة، شوفوا المكياج تبعي. خليكم معنا يا جماعة رح اكمل. يا جماعة شايفين الوجه الحسن اللي وراي؟ الوجه الحسن، هل شوفوا شوفوا. يلا تعي هيك راح تحاسبي هلا على الكاسة كمان. خلينا خلينا يشوفوني ايش بعمل. شوفتها؟ لا مخبي حالها. ايوه حلوة ولا حلوة؟ هيك رح تحاسب هلا. شوفوا الله معك حبيبتي، الله والنبي معك. دلجين يلا فكري مع امك شلون بدنا نرد له اياها. فكري مع امك شلون بدنا نرد له اياها. يا جماعة لما كنت بعمر الدلجين كنت اسوي نفس هاي الحركة، شايفين كيف؟ اني اطلع امشي بس على طرف الرصيف، وكنت اتاخر لحتى ما ارجع على البيت من المدرسه، فبال امي كان ينشغل، كنت احب انه بالها ينشغل علي، بس ارجع تقلي بنتي وين كنتي هيك يعني تحطني بحضنها. امي هاي اول مره اعترف لك، هذا هو كان سبب تاخيري عنك، اني كنت امشي على جانب الرصيف. فأتمنى منك إنك تسامحيني وما تبهدليني وما تعملي لي حظر كمان. اللي كنت عم بعمله بأمي طلع هون، هلا اجى قدامي. شوفوا كيف بترجع، بتلف وترجع، بتلف وبترجع. شايفين كيف يا جماعة؟ تمام يا أيها الجمهور الأعزاء، الحمد لله شفيت غليلي بحب الحكم. إلا أرد هالانتقام ما مرتين. يطلع سيارة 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 دجين. طب بس طول بالك شوي. تمام. شوفوا على هذيك المجرمة عملنا شيء مجرمة، يعني شيء جريمة. أنا جريمتي خلصت الحمد لله، عملتها وخلصت، نفذت منها. انتظرونا يا جماعة. شوفوا لي هالفيديو، بدي لايكات، بدي نار، علقوا لي على عليه، الانستغرام مثل ما اتفقنا اكتبوا لي مع على بعض. الفيديو برافو علوش، يسلموا علوش. الفيديو الجاي ضلوا بخير وسلامة، ما تنسوا تتابعوا عائلة علي وهبة. ما تنسونا من like واشتراك بالقناة. سلام.